بسم الله الرحمن الرحيم. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم. لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. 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 رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا ملك يا قدوس يا سلام، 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 يا ملك يا قدوس يا سلام. سبحان الله رب العرش العظيم، سبحان الله رب العرش العظيم، سبحان الله رب العرش العظيم، سبحان الله رب العرش العظيم. يا ذا العزة والجبروت، يا ذا العزة والجبروت، يا ذا العزة والجبروت. سبحان الله الحي القيوم، سبحان الله الحي القيوم، سبحان الله الحي القيوم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان القائم الدائم، سبحان القائم الدائم، سبحان القائم الدائم، سبحان القائم الدائم، سبحان القائم الدائم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. لا إله إلا الله العليم الحليم. لا إله إلا الله العليم الحليم. لا إله إلا الله العليم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. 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 وارزقنا وأنت خير الرازقين. وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. قل هو الله أحد الله الصمد. قل هو الله أحد الله الصمد. قل هو الله أحد الله الصمد. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. سبحان الله. الحمد لله. الله أكبر. إنك ذو الطول العظيم. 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 لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله العلي العظيم. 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 ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. لا إله إلا الله الجليل الجبار. لا إله إلا الله الجليل الجبار. لا إله إلا الله العزيز الغفار. لا إله إلا الله العزيز الغفار. لا إله إلا الله العزيز الغفار. لا إله إلا الله الواحد القهار. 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 حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. لا إله إلا الله والله أكبر.
لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا هو الملك القدوس. لا إله إلا هو الملك القدوس. لا إله إلا هو الملك القدوس. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. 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 لا حول ولا قوة إلا بالله. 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 إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام.